Surprise. زوين الصحراء. زوين. كم. شنو هذا؟ زوين هاد البانيو زوين. هادو ديال les plantes. البنات الصباح مشيت للبيم، صورت لكم هذاك العرض ديال البيم، وكانوا حاطين البنات هاد، كانوا جايبين هاد البانيوات، كان جايبين الكبير وجابوا هذا المتوسط الصغيور. انا خديت غير هادو الجوج، وهادي حتى هادي كانوا جايبينها اليوم. زوينة البنات، خاطفوهم عباد الله. هادي قطاعه وفي نفس الوقت كتغسل فيها الحاجة عملية زوينة. خديت هادو وخدينا هاد جافيل و هاد التقديات. شحال تقامت علينا هادي؟ شي 80، 100، 120. 120 درهم. والبنات بغيت نهضر لكم على هذا، ما خديناش حنا شي حاجة، يعني غير قهوة دانون وهاد ال coton-tige وشامبوان. البنات بغيت نهضر لكم على هذا. البنات هذا بالنسبة للناس اللي كيعانيو من البخوش، هذا البنات راه قابط للبخوش، راه efficace، راه ماشي بحال ديك الغبرة ولا داكشي، راه ما هذاك الغبرة وداكشي ما بقاتش كتقتلو، راه واخا كديروها مع دانون ما بقاتش كتقتل البخوش، ولكن هذا راه البيض ديالو تيقتلو، راه هضروا عليه déjà الناس. ثمنو ما طالعش، ثمنو تيدير 35 درهم. هذا راه طالع شوية، قالت ما طالعش، يعني راه واصلش، يعني ديك الثمن راه 35 درهم، ولكن راه زوين، واخا الثمن ديالو طالع راه زوين، يعني راه تهناو من شي حاجة سميتها البخوش، البيض ديالو كيموت في البيض. نتمنى تشريو وتجربوه وتردوا عليا في التعاليق، راه بصح زوين هذا. وللاسف انه جابوه بيم وطاروا به، ما بقاش. نتمنى واحد اخر بقاو في شي بيم يكون شوية مداير بعيد، ولا لما هاد بيم اللي في المدينة ما بقاوش فيهم. هذا الوحيد اللي لقيته انا، لقيتهم كاع طاروا به. وكاين واحد اخر خاص بالدبان والنمل، والناس اللي عندهم النمل والدبان و شنو اخر دايرين فيه، الناموس، كاع الحشرات اللي كطير، حتى هو زوين هذاك. هذا خاص غير بالبخوش و بحال بالنسبة للبديه، شوف دايرين فيه حتى العقرب، البخوش والعقرب. نتمناو البنات تقبلوا علينا على الفيديو وديروا لنا الاشتراك وتعاونونا، الله يسهل عليكم والله يحفظكم ويعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. تعاونونا البنات، القناة عندنا مازال صغيرة ومازال التفاعل يعني قليل، كنتمنى البنات تفاعلوا معنا ويعجبكم هذا الفيديو وهذا المحتوى اللي كنديرو، وشكرا لكم بزاف، الله يحفظكم.